السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايره الصحه؟ المهم اليوم جبت لكم هاد الشكيلات هكا ديال البلاطويات صايبتهم. هذا درت فيها هاد السقلي هكا في البيض، صايبتو هكا. هذا درتو هاد الشكل هكا مدور على حساب كيكه. هذا درتو هكا صغيور على حساب لو بغيتو تحطو فيه الحلوى. هذا درتو هكا صفر، فيه السقلي في الصفر، وفي نفس الوقت درت معاه السقلي في الكري. درت فيه السقلي في الكري والسقلي في الصفر. هكا لو بغيتو تحطو فيه الحلوى وتحطو فيهم حتى الكيسان هكا نهار العيد ان شاء الله. المهم غادي نوريكم الطريقه، راه ما تيطلبوش شي حاجه كثيره زعما ولا شي حاجه غاليه. تيطيح تقريبا البلاطو ما غادي يوصل لك حتى 20 درهم. المهم غادي نوريكم الطريقه ونوريكم اش غيتحتاجوا. يلا المهم ها هما داكشي اللي غتحتاجوا لهاد صنحه البلاطويات. المهم غتشوفوا غير شي عود هكا عندكم، ما عندكم ما ديروا به هكا عود كونتر بلاكي بحال هاد الشكل هكا. شوفوا القياس نتوما اللي بغيتو، انا غنوريكم غير بهاد الطريقه هكا باش نتوما ديك الساعه غادي ديروا العبر اللي غادي يعجبكم. المهم الطريقه تحتاجوا هاد الكوله هادي، ها هي تدير 10 دراهم تقريبا. هاد الحك ديال الكوله غادي يدير لكم تقريبا شي 10 بلاطويات. هذا غادي يدير لكم شي 10 بلاطويات. تحتاجوا هاد السينتا بحال هاد الشكل هكا، تدير درهم للمترو بحال هاد الشكل هكا. ها هي المهم هي هاد السينتا اللي تحتاجوه، والكولا ها هو الحك ها هو وريتو لكم من قبل. هذا تقريبا تيدير لكم 10 بلاطويات. وتحتاجوا هاد السقلي هذا تقريبا شحال ديت انا. ها هو ديك الساعه كتمشيو عند الدروكري، ها هو هاد السقلي تمشيو عند الدروكري تشوفوا نتوما اللون اللي بغيتو. كاين في الصفار، كاين في الكري، كاين في الالوان، في الغوز، المهم كاين اللون نتوما اللي يعجبكم. تقريبا هنايا دار 2 دراهم، غادي يعطيوني شي 2 بلاطويات 2 دراهم. وغادي تشوفوا العود، القياس ديال العود اللي عندكم غتديوه للمنجاج، وغادي يسقط عليكم المرايه على حسابه. بدو المرايه ماشي الجاجه، ماشي مرايه، الجاج. ساعتو شوفوا واش الجاج بغيتو الجاج الغليظ ولا الجاج الرقيق. وغتمشيو تشدوا هاد سميتها هاد لي زيتراس تيكون عند مول الخيط. تقريبا غتشدي غير 10 دراهم هكاك، غادي يعطيك شي 5 البلاطويات اللي غادي يصايب لك. المهم وغادي تحتاجوا هاد الكوله هادي ديال الشمع، هاد البيستول ديال الشمع. المهم الطريقه دابا انا غنوريكم الطريقه.
غادي تصايبوه بحال هذا الشكل، تقطعوا العود. المهم اي عود عندكم كيف ما كان الشكل ديالو، حتى كان عنده شي مشكل هنايا من اللور، هنا في الشكل ديال العود عنده شي مشكل، بغيتو ديروا غير صباغه هكا في اللون اللي بغيتو، في الابيض ولا في اي لون بغيتو، وتصبغوا داك العود من اللور حتى تخليوه حتى يبس مزيان، يبات ليله. عاد النهار الاخر تخدموا على الوجه الثاني بحال هذا الشكل هكا، باش بلا ما تبداو تشريو عود ولا تكلفوا روسكم بشي ثمن يطيح عليكم البلاطو بشي ثمن غالي. المهم غير اي عود عندكم، اي شكل عندكم، غير المهم قبل ما تديروا ليه هذا السقل اللي هكا، غادي تشدوا العود اللي عندكم، غتديوه لمول الدجاج، غادي يقطع لكم ديك الساعه العبار على الشكل اللي بغيتو، العبار عليه الدجاج. شوفوا الدجاج رقيق ولا الدجاج ديال 3، من الاحسن ديروا الدجاج ديال 3، قولوا بين الدجاج ديال 3 تيكون قاصح شويه، تيكون صحيح. المهم ملي تقطعوا العبار صافي تديروا بحال هذا الشكل، تديروا هذه الكوله ديال العوديه الاولى، تديروا فوق منها السقلي بحال هكا صافي، وتتخليه وتتنساوه. خليوه من الاحسن خليوه ليله، طرفوه هكا فشي بلاصه وخليوه بحال هكا ليله، يبات الليل كله. النهار الاخر تجيبوا هاد الكوله هذه ديال هاد البيستولي هاديه باقا فازكه، دابا انا بغيت نوريكم غير الشكل. هاد الكوله هادي، هاد البيستولي هذا صافي، وتديروه من هنايا، ولكن حتى تيبس يبات ليله كلها صافي، وتدوزوا الكوله هكا من هنايا من الجناب هكا تديروها. ومن بعد ديك الساعه تجيبوا الدجاجه وتحطوها هكا فوق ديك الكوله بحال هاد الشكل، تجي بحال هكا صافي. وملي تحطوها بحال هكا دابا غير منين باقا فازكه هي عطاتني هاد الشكل. المهم دابا نوريكم انا غير الطريقه، خصو ضروري تكون يابسه صافي. غير ملي تحطوها تحطوا سميتو فوق منها شي حاجه بحال هكا، وتتخليوها حتى تبات ليله ولا سميتو. من الاحسن ديروها وخليوها واحد المده حتى تيبس مزيان، لا ديك الكوله اللي درتو من قبل ولا ديك الكوله ديال البيستولي. هذيك ديال البيستولي تقريبا ما كاملاش حتى 5 دقائق وتتيبس، ولكن من الاحسن طرفوه وخليوه. المهم وريتكم قبيله حطيت الدجاجه فوق منه مازال ما يخصو يبس مزيان، الكوله طلعت الفوق. المهم بحال دابا هكا غادي تحطوه صافي وتنساوه صافي، خليو داك العود حطوه فشي بلاصه مشمشه ولا غير مهويه بحال هكا وتنساوه، وخليه ليله كله حتى تيبس هاد السقلي كله هو تيلصق على ديك الكوله. عاد ديك الساعه من بعد تحطوا عليه الدجاجه، وريتكم الطريقه. قبل ما تحطوا الدجاجه تدوزوا هاد سميتو هاد الكوله ديال الشمع تكون في ديك البيستولي، تحطوها بحال هكا ودغيا تحطوها صافي. ديك الساعه تحطوا فوق منها بحال هكا الدجاجه صافي. ملي تحطوا الدجاجه بحال هكا تتقلبوا، هذيك الساعه تيكون هذا السقل اللي يبس، تتقلبوه وتتقلوه من هذا الجناب هكا حتى تيبس مزيان وتتشد مزيان. المهم ديك الساعه من بعد كتجيبوا نيت هذا البيستولي هذا ديال الشمع هذا ها هو صافي، تدوزوه هكا من هنا على الجناب، تديروا ديك الساعه نتوما هاد تديروا سميتو تحطوه بحال هكا صافي بحال هاد الشكل. انا غنوريكم ثاني واحد الكوله غادي تطلع ليا ثاني في الدجاجه مازال ما يبساتش. المهم تحطوها سميتو تديروا بحال هاد الشكل هكا، تديروا هذيك الكوله بحال هاد الشكل هكا من هنا. تعاودوا ثاني تديروا الكوله. دابا انا بغيت نوريكم ولكن مازال هاد السقل مازال ما يبساتش الكوله اللي تحت منه. المهم تعاودوا ثاني ديروا ثاني ديك الكوله داك البيستولي ثاني ديال الشمع من هنا، وتديروا ليه ثاني بحال هاد الشكل هكا بحال هاد الشكل هكا تلصقوه، وتعاودوا ثاني تدوروا ثاني تحطوا ثاني هذيك الكوله ثاني تاع البيستولي ثاني هنايا هكا، وتشدوها ثاني بحال هاد الشكل هكا بحال هاد الشكل هكا، تشدوها فوق البلاطو. دابا غير مازال ما يبساتش لينا الكوله اللي لتحت، نوريكم الطريقه ولكن هذه الطريقه مفهومه، نتوما غادي غير تركزوا معايا مفهومه صافي. تعاودي ثاني تحطي ثاني هذيك الكوله ثاني تاع البيستولي ثاني ديال الشمع، تدوزوها ثاني من هنا، تحطوا ثاني نفس الطريقه ثاني تديري ثاني بحال هاد الشكل هكا صافي حتى تتكملي. دابا الكوله مازال ما يبساتش داكشي باش هكاك، وتجيبي بحال هاد لي زيت خاص هذا هكا
تقدري القياس اللي بغيتي، بحال مثلا بغيتي ديري هكا جوج صغيرات تديري 3، ها هما 3، تدوري تاني تديري تاني 3 اخرين بحال هكا، الخياط اللي يعجبك صافي تبداي تزيني به بحال هذا الشكل هكا، تتلصقي ديك الساحه ديك السينتا صافي تبداي تتلصق بها ديك الساحه. كاين المشكله مازال هاد الكولا ما يبساتش بحال هذا الشكل هكا صافي. المهم تبقاو هكاك حتى تكملوا هاد السينتا هادي هكا تدوزوها بالطريقه اللي وريتكم، ومن بعد ديك الساعه تبقاو تزينوا بهادو هاد لي زيت خاص هكا الشكل اللي بغيتو والعبار اللي بغيتو. بغيتو ديروهم هكا مربعين، بغيتو ديروهم طوال، بغيتو ديروهم سميتو ديك الساعه الشكل اللي يعجبكم. بالنسبه للرجلين ما وريتكمش الرجلين، ها هما الرجلين هادو غير دوك تيكونوا في البلاكار، تتشدوهم من عند الدروغري، ها هما تتلصقوهم هنايا. بغيتو تلصقوهم بالكولا تتلصقوهم بالكولا، بغيتو تلصقوهم بفيس تتلصقوهم فيس من الجهه وتتشدوه من هنايا باش يكون مشدود مزيان. ها هما هادو درت لنا هاد الشكل هكا بصباعي عاملين. هذا صفر، درت ليه هاد الرجلات هكا في الصفر، الصفر ديالها فيها اللي مزرولاه بالكري، ديالها فيه جوج الالوان تقريبا ديالها فيه. هذا ديال الحلوه درت ليه غير زلافه من هنا، ها هي هذا الشكل. درت لها هاد لي زيت خاص ودرت لها حتى هي هاد السينتا. والمهم تنتمنى باش تعجبكم الفكره. المهم طريقه سهله وبسيطه ورخيصه، تقريبا يطيح عليكم بلاطو شي 15 درهم. غنكليو يتغسلو حتى بالما هادي.
الجنيبات هادو هكا كيطلعوها الشيف. ممكن ما توصلو حتى بلا ما تيوقع ليه والو. يمكن يتوصلو حتى بالماء في الصابون هادي. تديرهم يتسقطوا